بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ضمن سلسلة الفوز مع الناس. 25 مبدأ تساعدك على تطوير علاقاتك مع البشر من حولك. ال 25 مبدأ مصنفة تحت 5 أسئلة أساسية. غطينا السؤال الأول والمبادئ الخمسة المرتبطة به، بعدين انتقلنا للسؤال الثاني ألا وهو سؤال الارتباط the connection question. هل نحن على استعداد للتركيز على الآخرين؟ السؤال الأول كان سؤال الاستعداد، كان بيحثنا على التركيز في داخلنا، هل نحن جاهزين أن نكون طرف صالح للعلاقة؟ لكن السؤال الثاني سؤال الارتباط والكونكشن، هل عندنا الاستعداد للتركيز على الطرف الآخر؟ في مجموعة مبادئ. اليوم راح نتكلم على مبدأ التعلم. مبدأ التعلم الذي ينص على أن كل شخص نقابله يمكنه أن يعلمنا شيئا ما. السؤال الذي يتعين علي أن أسأله لنفسي: هل أتعامل مع الناس برغبة في التعلم؟ إن أنا أتعلم منهم حاجة، أعيش في حالة من الترقب، حالة من الفضول، إنه هذا الإنسان بغض النظر صغير كان أو كبير إنه ممكن يعلمني حاجة. مو يقولوا خذوا الحكمة من أفواه المجانين، في بعض الأوقات تلاقي مجنون ممكن يعلمك حاجة وتستفيد منه. ممكن تستفيد من الناجحين والمميزين إنك أنت تعتبرهم قدوة حسنة، أسوة حسنة، على آثارهم سيروا. وعلى الطرف الآخر ممكن حتى الفاشلين تتعلم من أخطائهم. وكل القصص القرآني إما للأسوة الحسنة وإنه يعطينا الدافعية ويعطينا القدوات، أو إنه العبرة، والعبرة لمن لا يعتبر. فلا تكون حياتك عبرة للآخرين، فلتكن حياتك قدوة. هذه رسالة كمان حبيت أن أنا أوصلها. فنستطيع نتعلم من أي أحد، إما أنه عن طريق أنه يكون قدوة لنا، يعلمنا دروس، مبادئ، حكم، وأنه على آثارهم سيروا، وأنه نشوف هو كيف نجح ونتبع خطاه. وإذا أردت أن تعرف دربا فاسأل العائدين منه، فإنه أنا أتعلم من إنجازاته، وعلى الطرف الآخر أتعلم من سقطاته، من آلامه، وأتعظ بغيري. مش لازم أنه أنا أمر بنفس الألم، أمر بنفس الإحباط، أمر بنفس المشكلة. فهل أتعامل مع الآخرين برغبة للتعلم منهم، أم أنه أنا عايش بعقلية منغلقة ولا أريد أن أتعلم من أي أحد؟ ولاحظت أنه في 3 توجهات فيما يتعلق بمسألة التعلم من الآخرين. رقم 1: لا أحد يستطيع أن يعلمني أي شيء. لا أحد يستطيع أن يعلمني أي شيء. وهذا توجه الغطرسة، المتغطرس، الذي يظن أنه ما في أحد في العالم ممكن يعلمه أي حاجة، وأنه هو المتمكن في كل حاجة والضليع في كل شيء. الواقع أنه ليس هناك أي شخص أكبر سنا أو أكثر ذكاء أو أكثر نجاحا من أن يتعلم شيئا جديدا. والشيء الوحيد الذي يمكن أن يحول بين الإنسان وبين القدرة على التعلم والتحسن هو التوجه الذهني الخاطئ. أذكر في عملي في مجال التدريب أنه أنا بلتقي دائما بالمسؤولين والمدراء في الشركات والمؤسسات. فمرة التقيت بواحد من المدراء، حسيت أنه في عنده موقف غريب نوعا ما. طالبين التدريب بعد طول غياب، وانا بتحاور معاه وبتكلم معاه، يقول لي حقيقة احنا لنا فترة ما بنعقد دورات تدريبية او برامج تعليمية او اي شيء من هذا القبيل، لانه حقيقة موظفين يعرفوا كل حاجة. انا بيني وبين نفسي قلت ترى انا في مشكلة كبيرة ومشكلة عويصة. ولا ادمي ده شكله ضارب حاجة ولا متهيئ حاجة، ولا ايه اللي موظفين عارفين كل حاجة. تتخيل معي ان هم 12 سنة ما عمل اي مبادرة تطويرية تدريبية تعليمية وشايف انهم هم يعرفوا كل حاجة ومتمكنين في كل حاجة. هذا توجه الغطرسة بعينه، انك انت تظن انه انت متمكن في كل شيء. والشركات اللي تدار بهذه العقلية غالبا لا تنافس ولا تستمر في التنافس، لانه من اركان التنافس التعلم المستمر، المنظمة المتعلمة. يا الله على عدد الكتب وعدد البرامج اللي بتتكلم عن الليرنينج اورجانيزيشن والمفاهيم والخبراء والعلماء اللي بيتكلموا عن أهمية أن تكون المنظمة متعلمة، تتبنى عقلية التعليم المستمر اللانهائي. فاللي ما بيتبنى هذه العقلية من الشركات غالبا أنه بيخرج خارج المنافسة في سنوات قصيرة. ونقدر نسرد قائمة لا حصر لها من شركات في فترة ملأت الدنيا وشغلت الناس وكانت رقم 1 على مستوى العالم، في خلال سنوات بسيطة انهارت، وسمعنا قصص كثيرة من هذا القبيل. التوجه الثاني: شخص ما يستطيع أن يعلمني كل شيء. وهذا توجه السذاجة. ترى اللي بيعتقد بهذا التوجه وبهذا التفكير اعتبروا في سذاجة.
التوجيه والإرشاد والكوتشنج والتدريب الشخصي بدأت تصبح رائجة في السنوات الأخيرة. ودائما ما أسأل مين موجهك؟ مين مدربك الشخصي؟ Who's your mentor? Who's your coach؟ بالنسبة لي أنا ما لي موجه، أنا ما لي مدرب شخصي، أنا ما عندي كوتش، ما عندي منتور. أنا عندي mentors، عندي coaches، عندي عدد كبير من الموجهين، عدد كبير من المدربين. فأرجوك لا تكن ساذج وتظن كذا إنه ممكن واحد شخص حيعلمك كل حاجة. فإذا كنت تعتقد أن شخصا واحد يستطيع أن يعلمك كل شيء فأنت واهم وأنت خاطئ وأنت في ورطة كبيرة، وهذه السذاجة بعينها. كلما ازددت علما بجهلي. وأنا صغير كنت أعطي نصائح في كل حاجة، وهذا من الحماسة، الواحد كان ينطلق ويعطي نصائح في كل حاجة. بعد الخبرة وبعد السنين وبعد النضج قللت القائمة للأشياء اللي ممكن أوجه النصيحة والإرشاد فيها، وبدأت أعرف الأشياء اللي ممكن أتكلم واللي ممكن ما أتكلم فيها. فبعض الناس يقول لك مثلا أنا هذا قدوتي. وخليني أعطي بس ملاحظة هنا جدا مهمة. الأنبياء صلوات ربي وسلامه عليهم أجمعين هم قدواتنا في حياتنا، والنبي عليه الصلاة والسلام هو القدوة الأعظم لنا كمسلمين. النبي عليه الصلاة والسلام ما بنتعايش ونحتك معه بشكل يومي. مبادئنا في سلسلة الفوز مع الناس هي مبادئ في التعامل والتعايش والاحتكاك مع الناس. فبالتالي صحيح ما نتعلمه من قصص الأنبياء وقصص الصحابة وسير الناجحين وسير أعلام النبلاء ومن التاريخ، هذا شيء جميل ونستفيد منه كمرجعيات. يهمني في حديثي في سلسلة الفوز مع الناس من تتعايش معهم، من تلتقي بهم، من هناك احتكاك مباشر معهم ورأيت رأي العين وصار بينك وبينه تفاعلات. فهذا اللي أنا بتكلم عنه كنوع من التركيز الآن كموجه لك، كمرشد لك، كمدرب شخصي لك، لأنه هو بيشوفك، بيشوف سلوكك، بيقيمك وبيقومك وبيعمل التقييم والتعديل. ففي الاحتكاك وفي التعايش، وانه يكون في نوع من الصحبة معه. فلا يصير عندنا نوع من الخلط، لأنه البعض يقول أنا قدوة النبي عليه الصلاة والسلام وبس. أكيد قدوتنا النبي عليه الصلاة والسلام طبعا خير البرية وأفضل البشرية، لكن بالنسبة لي فيما يخص سلسلة الفوز مع الناس، بالنسبة لي فيما يخص الحديث عن الموجهين والمرشدين، تحتاج أحد يطلع عليك، يلاحظ سلوكك، يلاحظ أفعالك وتصرفاتك، يشوفك ويشوف عيوبك ويقول لك ويكلمك ويوجهك ويبدأ يعطيك التوجيه والتعديل والخطة والإصلاح. فصعب انه انت يعني تمشي كده من غير ما يكون عندك الموجه. فمن الصعب ان تتطور ان لم يكن لديك احد تتبعه سوى نفسك. لازم يكون عندك القدوات. الشافعي يقول أخي لن تنال العلم إلا بستة سأنبئك عن تفصيلها ببيان: ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وصحبة أستاذ وطول زمان. فبنتكلم هنا انه لازم يكون في احد يطلع عليك ويعطيك التوجيه. فانا لم اكتفي في حياتي بشخص واحد وقلت انه هذا عنده كل الاجابات. مستحيل تلاقي واحد عنده اجابة كل شيء. انا استفيد من هذا القدوة في شيء، استفيد من هذا الموجه في شيء، استفيد من هذا الموجه في شيء، واصنع نموذجي الخاص. لانه صعب واحد انه هو يكون موجهي والكوتش تبعي في البزنس وفي الجانب المهني وفي الجانب المالي وفي الجانب الصحي وفي الجانب الأسري وفي الجانب يعني المجالات المختلفة، وفي مجال التدريب وفي مجال القيادة، وفي صعب انك انت تلاقي واحد عنده جميع الإجابات. فهنا في نوع من التحدي لك والاجتهاد الذي ينبغي أن تقوم به، انك انت تبدأ تبحث عن قدوات موجهين في أكثر من مجال، وتبحث من كل واحد عن الإجابة اللي أنت تحتاجها، وتصنع نموذجك الخاص. ولا تكن ساذجا وتظن أنه شخص واحد حيكفيك عن الجميع. التوجهين خاطئين. التوجه الأول توجه الغطرسة، ما حد يعلمني شيء، ويقابل في الطرف الآخر توجه السذاجة، واحد حيعلمني كل شيء. وأنا أعتقد في ظني أن كلا هذه التوجهين خاطئين. التوجه الثالث هو التوجه الذي نحث عليه. التوجه الثالث: كل شخص يمكنه أن يعلمني شيئا، كل شخص يستطيع أن يعلمني شيء. وهذا التوجه نسميه توجه قابلية التعلم، يسموه teachable attitude. عندك teachable attitude،
يعني قابل للتدريس، قابل للتعليم، قابل للتوجيه، مش دماغك مقفلة ومتربسة وصعب انك انت تتعلم. كثير من كبريات الشركات العالمية في الآن البيج فور والشركات الأربعة الكبيرة، أبل، أمازون، فيسبوك، الشركات الكبيرة والشركات العملاقة، بتركز على توظيف الناس اللي عندهم قابلية التعلم. يعني أبل ولا فيسبوك ولا أمازون ولا جوجل، فلسفتهم في التوظيف ليس الاعتماد على المؤهلات الأكاديمية العالية، وهذه حقبة قد ولت. الشهادات الأكاديمية العالية هي اللي حتعطيك الأولوية للتوظيف. ما يركزون عليه ويولونه أهمية قابلية الشخص للتعلم. في عالم يتقدم بشكل سريع وسباق محموم وتطور لحظي يومي بشكل مستمر، الركون والاعتماد فقط على ما قام الموظف أو الطالب بتعلمه في سنوات المدارس وسنوات الدراسة وسنوات الجامعة فقط ما راح يخليهم يستطيعوا أن ينافسوا في العالم المتقدم بشكل سريع. فكبريات هذه الشركات، جوجل ولا أبل ولا أمازون ولا فيسبوك، كلها بتركز على أنه يجيبوا شخص عنده teachable attitude، قابلية التعلم، وبدأوا يركزوا على المهارات وإيلاءها أولوية وأهمية أعلى من الشهادة، أعلى من المؤهلات الأكاديمية. الإنسان عنده ده مهارات، القدرة على التعلم والتعلم السريع. يقول لك هذا يجيني بهذه القابلية وأنا أعلمه وأنا أدربه وأنا أشتغل عليه وأنا أدربه ضمن منظومتي ضمن شركتي، هذا اللي راح يطورني. أما يجيني واحد قد تقولب بقالب أكاديمي، هم يتكلموا عن الموضوع ده في كتاب أصلا اسمه ذا فور، الشركات الأربعة الكبيرة، ويتكلموا عن هذه الفلسفة، إنه غالبا الدراسة الأكاديمية الطويلة تقولب الذهن في قالب معين، تحطه في صندوق صعب انه هو ينكسر، صعب انه هو يخرج منه، فبالتالي حيكون حركته ثقيلة، ما هو مرن، ما هو خفيف، ما هو انه هو نسميها كده بالعامية لهلوب، انه يلقطها وهي طايرة، انه هو يكون سريع، انه هو يدرب نفسه ويطور نفسه بشكل سريع. فيقولوا بنواجه صعوبة انه نخليهم يفكوا هذا القالب. انا ابغى اجيب واحد عجينة انا اشكلها بالطريقة اللي انا ابغاها، شرط انه يكون عنده سرعة التعلم، قابلية التعلم. هذا التوجه الذي ينبغي أن يكون لدينا في تعاملنا مع الآخرين، إنه أنا أتوقع من أي إنسان ممكن حيعلمني حاجة، فكيفية التعلم من الآخرين. فبما أنه توجه قابلية التعلم التيتشبل اتيتيود مسألة مهمة، لازم نعرف كيف يكون عندنا هذا التوجه، كيف نتعلم من الآخرين. هذه مجموعة من النصائح. رقم 1، اجعل التعلم رغبة قلبية، رغبة وشغفا. خلي عندك الرغبة والشغف بالتعلم، فاجعل من التعلم رغبة وشغفا. هناك نظرية عن السلوك الإنساني تقول إن الناس يعوقون نموهم الذهني بأنفسهم بغير وعي، هم اللي بيخربوا على نفسهم، إنهم يصلون إلى مرحلة يعتمدون عندها على الأنماط والعادات اللي أتبرمجوا عليها، وما يبغوا يضعوها موضع تساؤل ويفكروا فيها، وبمجرد أن يصلوا لسن الارتياح الشخصي في العالم يتوقفون عن التعلم. يعني هو فضل يتعلم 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 لسنوات، وصل لمرحلة ارتاح مع الأشياء اللي يتعلمها فتوقف عن التعلم. يعني البعض يظن أنه التعلم فقط مرتبط بسنين الدراسة الجامعية، حالة من أنه هو تخرج خلاص بعد كده لا يقرأ كتب، لا يعلم نفسه، لا يثقف نفسه، ما يشتغل على حاله، وتوقف عن مسيرة التعلم، فتصبح عقولهم كسولة خاملة لما بقي من حياتهم. ممكن يتقدموا في حياتهم المهنية، ممكن أنهم هم يجتهدوا ويكونوا طموحين متحمسين، وقد يعملون حتى ليلا ونهارا، وتلاقيه بيكرف وتلاقيه بيجتهد، لكنه ما بيتعلم شيء جديد. فبتلاقيه بيستنسخ نفس الخبرات، بيستنسخ نفس التجارب اللي يتعلمها وبيعيدها من غير أي جديد. ففرق انه يكون الانسان عنده 20 سنة خبرة، وفرق انه هو يكون عنده 20 سنة خدمة. الخبرة تأتي من التعلم، لما التقي بناس جدد، اتعلم مهارات جديدة، معارف جديدة، معلومات جديدة، امكانات جديدة، فيصير عندي تطوير ذهني. هذا اللي بيكسبني الخبرات. الخدمة انه انا ادي نفس العمل، فكل يوم رايح على العمل راجع عن العمل، دخلة خرقة خرقة دخلة، صبح وليل ليل وصبح، نفس الروتين، وما بتعلم حاجة جديدة. فاذا كنت ترغب في الاستمرار في النمو، فلا يسعك الجلوس مسترخيا في منطقة ارتياحك. في الحياة في عندنا دائرتين: دائرة الراحة لازم تخرج منها،
دائرة القوة لازم تفضل فيها. أكرر، في عندنا دائرتين: دائرة الراحة تخرج منها وتتحدى نفسك، دائرة القوة تلزمها ولا تخرج منها. ركز على نقاط قوتك. فإحنا بنقول لازم تخلي التعلم بالنسبة لك هدف، حاجة تشتغل عليها وتحطها تارجت. فإذا حطيت هذا الهدف بالنسبة لك، فإن الوقود الذهني لن ينفذ منك أبدا، وحيكون تحفيزك قوي ومستمر. والبعض بيقلق بشأن المدرسين المعلمين اللي ممكن يعلموه. ترى إذا حطيت الموضوع هذا كتارجت وهدف بالنسبة لك، لا تقلق. عندما يكون التلميذ جاهز الأستاذ سيظهر، عندما يكون التلميذ جاهز الأستاذ سيظهر. حتلاقي إنه الأساتذة حيظهروا حواليك في كل مكان. أفلاطون بيقول عندما يصبح التلاميذ مستعدين سوف يظهر المعلم. فالمسؤولية علينا إنه إحنا نكون مستعدين، والمعلم حيظهر بإذن الله. 2، قدر الناس. مشهد تكرر معي مرارا وتكرارا. دائما ما أسافر للخارج، أروح للولايات المتحدة الأمريكية، أروح لأوروبا لحضور مؤتمرات، ملتقيات، دورات، دائما بيكون الموضوع هذا جزء من العادات السنوية اللي بعملها، ودائما يتكرر معي نفس المشهد. ألا وهو، أديك مثال: سافرت لمؤتمر في أمريكا، وكان في مجموعة من المتحدثين، من الخبراء، من المدربين، من السبيكرز اللي على الستيج، وكان نفسي أتعلم منهم ومحضر نفسي أن إيش راح أستفيد من ذهابي لهذا المؤتمر. وفعلا لما رحت للمؤتمر، وكل واحد طلع من المتحدثين على الستيج وأدلى بدلوه وأدى فقرته وقدم محاضرته، ألقى كلمته وقدم الشيء اللي هو المفترض يقدمه، وكانت القيمة عالية جدا والاستفادة لا تقدر بثمن. لكن من فعاليات المؤتمر أيضا الجلسات الحوارية اللي بيعملوها بين الحاضرين على الطاولات الدائرية. فبيكون عندنا راوند تيبلز، ويكون الحاضرين بيتناقشوا مع بعض. فدائما يتكرر معي هذا الموضوع، انه لما تصير هذه الجلسات الحوارية، ولما ذكرت انا قصة هذا المؤتمر، انه بعد ما تخلصوا المتحدثين وقالوا كلماتهم وبيعملوا الفقرات، بيعطوا فقرة انه اللي موجودين على الطاولة يتناقشوا. اوه يا صاحبي، اوه يا صاحبي على القيمة والفائدة اللي كانت ابعد بكثير من حدود توقعاتي، اعلى بكثير مما كنت انتظره. ليش؟ لانه كلنا نقع في هذا الفخ، انه انا كنت اولي اهتمام ومعتمد فقط على السبيكر، المتحدث، الخطيب او الخبير اللي على الستيج اللي بيتكلم، واهملت قيمة الناس الموجودة والحاضرة. والله العظيم تلاقي انه الفوائد والدروس والحكم والتحفيز وتبادل الافكار ابعد من حدود توقعاتي وادراكي، وكنت منتشي جدا بكمية المعلومات اللي اقول لك في اوقات كانت تضاهي ما قاله الخبراء على المسرح. واسجل نوتس واسجل ملاحظات، ونتبادل افكار، ونتبادل يعني قناعات، ونتبادل مهارات، ونتبادل اشياء ممكن تفيدنا بعد كده كمصادر كموارد. فلقيت انه انا استفدت من المتحدثين على المسرح، لكن فائدة توازيها، ما اقول لك في اوقات تضاهيها، واذا ما كانت تتفوق عليها، من الناس اللي موجودة. فكنت بقول لنفسي انه رشاد لازم تعطي قيمة للناس وتعطيهم المجال، وما تركز فقط على المتحدث على الستيج. لما بدأت اتبنى هذه العقلية، لقيت انه اصلا بانتظر هذه الجلسات الحوارية اللي بتحصل، وبأتعلم من كل واحد من الموجودين وبعطيه المجال. فبتلاقي انه صار هذا بالنسبة لي شيء متكرر. كل مؤتمر، كل ملتقى، اروح استفيد من المتحدثين الرئيسيين على المسرح، لكن الفائدة كمان اعظم لما تستفيد من الحاضرين اللي موجودين معاك في هذا المؤتمر، في هذا البرنامج، في هذه الدورة التدريبية. فقدر الناس. 3، طور العلاقات التي تنطوي على إمكانية النمو والتطور. صحيح أن كل إنسان لديه شيء ممكن يعلمنا إياه، عنده فرصة أنه هو يعطينا شيء، لكن صعب أنك أنت تلاقي شخص يعلمنا كل الأشياء اللي احنا نحتاجها. فنحن بحاجة للعثور على الأشخاص اللي من المرجح أنهم يساعدونا بشدة على النمو، على التطور. خبراء في مجال عملنا، مفكرين، مبدعين، يقدروا يوسعوا مداركنا وقدراتنا الذهنية، أصحاب إنجازات، وخاصة في مجالنا يلهمون للانتقال للمستوى التالي. فعادة ما يكون التعلم هو المكافأة على قضاء الوقت مع أشخاص أفذاذ مميزين، والعلاقات تساعدنا على معرفة من نحن وما الذي نتحول إليه. من ضمن الأشياء اللي عودت نفسي عليها شيء نسميه الليرنينج لانش،
الغداء التعليمي. الغداء التعليمي هذا فكرته إنه أنا أعزم شخص متميز خبير في مجالي أو مجال نفسي أتعلم عنه على الغداء. خلال هذا الغداء بأركز إنه مش إنه أنا آكل الطعام ولا إنه آكل ما لذ وطاب من الأطعمة والمشروبات، بركز على إنه أنا أبغى أستفيد فكريا، أبغى أغوص في فكر هذا الشخص، أبغى أطلع منه بدروس وبحكم وبمعلومات. فعلى الأقل مرة في الشهر، في أوقات ممكن تكون أكثر من مرة في الشهر الواحد، لكن ما بتنازل إنه عندي على الأقل ولو مرة في الشهر، مرة على مدار 30 يوم، إنه عندي اللانش اند ليرن، غدا وتعلم، إنه أنا أستفيد من الأشخاص اللي موجودين. أذكر على سبيل المثال في مرة كان في مناسبة وأنا مدعو فيها كأحد الخبراء والمتحدثين من الشرق الأوسط، وكان في مجموعة من الخبراء العالميين. الطاولة اللي أنا كنت جالس فيها جاك كانفيلد. جاك كانفيلد طلع في فيلم السر ذا سيكريت، كتاب السر ذا سيكريت، ومؤلف سلسلة تشيكن سوب فور ذا سول، شرب الدجاج للروح، أكبر سلسلة كتب مبيعا في التاريخ، ومؤلف كتاب مبادئ النجاح The Success Principles، واحد من أشهر الناس في مجال التطوير الذاتي والتنمية الذاتية. موجود على الطاولة أيضا توني بوزان. توني بوزان مخترع فكرة الخرائط الذهنية والمايند مابس، من الناس اللي أسسوا بطولة العالم في الذاكرة، من العباقرة في مجال القدرات الذهنية والتعلم، وعنده من المؤلفات الشيء الكثير اللي تزيد عن 70 كتاب. موجود على الطاولة أيضا رون كوفمان. رون كوفمان من أهم خبراء خدمة العملاء، من أهم الناس اللي في مجال تطوير الخدمة المتميزة. أنا فضلت أحضر لهذا العشاء تحضير تجاوز تحضيري لإلقاء محاضرات أو دورات تدريبية. تخيل معي أني فضلت 4 ساعات أحضر الأسئلة اللي حسألها على طاولة العشاء. الناس تظن إذا أنت معزوم على العشاء مع ناس أفاضل ذوي فكر علماء خبراء إنك أنت حتروح تاكل. أنا ماني رايح أطفح، أنا رايح أبغى أتعلم. فخليهم هم ياكلوا ويستمتعوا بالأكل، أنا أبغى الفكر، أبغى المعلومات، أبغى الأفكار. ففضلت أحضر 4 ساعات الأسئلة اللي حسألها لهم على الطاولة، بحيث أنها تكون أسئلة هدافة وأسئلة بناءة. أنتوا كلوا وأنا بأسأل، وكيف أنه يكون الحوار هداف مثري والأسئلة تكون فيها نوع من التفاعل. وغالبا لما كان يجي دوري أجاوب بشكل مختصر، أبغى أخلص بسرعة، لأنه ما بقضي الوقت أنه أنا أتكلم. في البعض عنده كذا عقلية أنه أنا أبغى أتكلم وكل الناس تسمعني. أنا جاي في هذا المقام أو في هذا المحفل أو في هذه المناسبة أبغى أتلقى زي الإسفنجة فأعطيهم أي جواب، أمشي الحال بشكل مختصر وأرجع أمشي الدور عشان أبغى أسمع، عشان أبغى أستفيد. أذكر لما رجعنا على الفندق حتى جاك كانفيلد استمر في الحوار وعجبه الموضوع، وكنا بنتكلم وإحنا في السيارة وإحنا راجعين، ولما وصلنا للفندق قعدنا في اللوبي. الموضوع فرق معه. أتذكر بعد يومين طلبني عنده في الجناح وقال لي هاي، أنا حسيت إنه أنت لما كنت بتجاوب بشكل مختصر، بس يبدو عندك يعني باين عندي يعني، ولاحظت إنه في عندك أشياء كثيرة، فأنا حاب إنه إحنا نجلس نتناقش براحتنا. فدعاني ورحت عنده في الجناح وقعدنا ساعات طويلة نتبادل الأفكار، المعلومات، الاستراتيجيات. يقول لي اللي عنده وأنا أقول له اللي عندي. أتذكر يعني إقامتنا فضلت ما يقارب أسبوع، وبعد الأسبوع ده مصر كان يقول لي أنا بدي أعزمك عندي في أمريكا وتيجي وتقعد كمان، تقعد لك 2 3 أخذ اللي عندك وتأخذ اللي عندي، لأنه تبادل الأفكار، تبادل المعلومات فيه فوائد كثيرة جدا، وفي دروس وفي حكم وفي أشياء تستفيد منها أكثر مما تتوقع. فعشان كده طور العلاقات اللي تبنيك واللي تفيدك. قصة أخرى أتذكر مثلا مارشال جولدسميث. مارشال جولدسميث من أهم خبراء التدريب القيادي على مستوى العالم، حسب تصنيف ثينكرز 50 اللي هي بمثابة الأوسكار للمفكرين لاختيار أهم 50 مفكر على وجه الأرض. تم تصنيفه واختياره عدة مرات من أهم المفكرين، وبيطلع في قائمة ال5 الأوائل. وتم اختياره مرتين في فئة القيادة كالمفكر رقم 1. شخص من العيار الثقيل، عنده أكثر من 32 كتاب ومؤلف في مجال القيادة. هو يقوم بالتدريب الشخصي للرئيس التنفيذي
فورد للسيارات، بوينغ للطيارات، فايزر للأدوية. طبعا فايزر بعض الناس عندهم مشاكل معه هو هذا كان في وقت سبق، ليس الرئيس الحالي اللي كان في وقت كورونا، كان رئيس من الرؤساء السابقين لفايزر. البنك الدولي، رئيس البنك الدولي أحد عملائه، وعنده 150 من أهم وأشهر وأكبر الرؤساء التنفيذيين في كبريات الشركات على مستوى العالم، فلما بيدوروا على كوتش شخصي بيطلبوه. مارشال جولدسميث احتكيت معاه كثير، استضفته حتى في دورات من دوراتي التدريبية، وقدم معايا فقرات أثناء برامجي، وعلاقتي معاه على مدار فترة طويلة. مارشال جولدسميث من الناس اللي أجتهد في التحضير للقاء معاه، واللقاء بيكون محسوب. يعني لما استضفته مثلا على سبيل المثال عدة مرات للسعودية أو لدول الخليج، مثلا في أكثر من مرة من دول الخليج أو في السعودية، من لحظة الاستقبال في المطار، وأنه يكون معايا في السيارة، ونروح للفندق والوجبات والعشاء والذهاب إلى الشركة اللي بنقوم فيها التدريب، بحاول قدر المستطاع أنه أنا أستغل هذه الفترات أنه أنا أخرج بأكبر قدر من الفوائد، من خلال أنه أنا بأحضر لها. زيارة مارشال فضلت أحضر لها مش 4 ساعات، قعدت ما يقارب أسبوع، فعليا أسبوع قاعد أفكر الوقت اللي أنا حاقضيه مع هذا الخبير العالمي، مع هذا الشخص اللي قارب على 70، إيش اللي أنا راح أسأله إياه، إيش الأمور اللي نفسي أتعلمها منه، كيف حيكون الحوار. وبعدين لما بنروح على العشاء ما بسأل كده سؤال أهبل، سؤال ساذج. وأنا أقول للبعض من طلبة العلم إنه لما تتاح لك الفرصة في الاحتكاك مع خبير، مع عالم، مع شخص متمكن في مجالك، لا تكن غبيا وتضيع هذه الفرصة في الحديث في التوافه، أو في الحديث في أمور تستطيع أنك أنت تحصل على الإجابة عليها من خلال بحث بسيط تقوم به على الإنترنت، أو من خلال مجرد يعني اجتهاد بسيط أنك أنت تجمع هذه المعلومة. كل ثانية هنا وكل دقيقة بتكون غالية، فاحرص على اغتنامها، فتكون محسوبة وبتكون بتفكر فيها كيف أنه أنا أستفيد من هذا الوقت. لأنه على فكرة حتى بطريقة تعاطيك مع هذا العالم، مع هذا الخبير، مع هذا الشخص المتمكن في المجال، هو سيلمس منك حرص واجتهاد وفكر، ولا بالنسبة له كما قال أبو حنيفة: آن لأبو حنيفة أن يمد رجليه. عارفين القصة المشهورة. فهو حيبدأ يحطك في مكانة مختلفة من عمق أسئلتك، من طريقة حوارك، هو بيبدأ إنه حيحطك في مكانة وفي تصنيف غير. فأتذكر فعليا هذه اللقاءات، مثلا هذا اللقاء اللي أنا حضرت له، وأقول لكم يمكن ما يقارب من أسبوع وأنا أسأل نفسي إيش أبغى أسأل، إيش أبغى أعرف إجابات. في ناس في حياتك تقابلهم يخلوك تعيد حساباتك وتعيد معادلاتك وتتخذ قرارات مصيرية. فبالنسبة لي على سبيل المثال مارشال جولدسميث واحد منهم. إنه الجلسات هذه والحوار اللي تم نشأ عنه وتمخض عنه قرارات جوهرية غيرت أشياء كثيرة في مسيرة المهنية، أشياء كثيرة من مسيرة العملية، أشياء كثيرة نشأت من خلال هذه الحوارات اللي بعضها كان على العشاء. وأستأذن منه حتى وإحنا موجودين بالاستئذان، ليس خلسة، بتسجيل الحوار، لأنه لما بعمل ريكورد بحيث أنه أنا أركز على التفاعل، بس في معايا تسجيل بحيث أنه أنا أرجع بعد فترة لهذه التسجيلات وأبدأ أنه أنا أدون الملاحظات، فما بدي أضيع الوقت. وأنا معايا على فكرة معايا كمان نوت وورقة وقلم بسجل رؤوس الأقلام، لكن معايا كمان الريكورد بالاستئذان وليس خلسة من دون ما أستأذن. فهذه العلاقات صدقوني بتساعدنا على النمو أكثر بكثير مما نتوقع، فاحرص على بنائه. وأقول كلمة هنا وتذكروها عني: أفضل أفكاري فكرت من أشخاص آخرين. إيش فكرت؟ أفضل مفاهيمي، أفكاري، المعلومات لا أدعي إنها من بنات أفكاري وإني أتيت بما لم يأتي به الأوائل. العلم يورث، ما في إنسان طلع من بطن أمه عالم بكل شيء، فهو بيتعلم من الآخرين وبيتلقى من الآخرين. فكثير من أفكاري القوية هي نتاج لأنه قرون الاستشعار عندي وعقلية التعلم موجودة، وبأخذ من ده وبأخذ من ده وبأخذ من ده، وبأركز على أنه أنا أجمع أفضل وأرقى الأفكار. فعشان كده بقول أفضل أفكاري فكرت من قبل أشخاص آخرين، من قبل ناس ثانيين هم اجتهدوا وهم فكروا، وأنا أبدأ من حيث انتهى الآخرون.
لا أريد أن أعيد اختراع العجلة من جديد. فدائما من بساتين الحكمة والمعرفة أجمع من كل بحر قطرة ومن كل بستان زهرة، وأجمع هذه المعلومات وبعدين أحطها أنا في قالبي الخاص، في نسيجي الخاص، بأسلوبي الخاص. لكن كثير من الأفكار الرائعة اللي أفادتني في حياتي استفدت فيها من حكماء، من علماء، من أشخاص آخرين. كان عندي عقلية التعلم والانفتاح إنه أنا أتعلم، وطورت علاقة معاهم غذتني بهذه الأفكار. 4، حدد نقاط تميز وقوة الناس. ليه؟ لأنه القوي حألاحظه أكثر، المتميز حأركز عليه أكثر عشان أتعلم منه أكثر، أعمل له الموديلينج أو النمذجة. النبي عليه الصلاة والسلام يعلمنا ويقول: صلوا كما رأيتموني أصلي. يعني أنت لا تفتي من راسك، زي ما شفته يصلي حتصلي زيه. فهو بيعلمنا فكرة المحاكاة والنمذجة للناس اللي بتعمل الشيء بطريقة صحيحة. فتحديد نقاط تميز وقوة الناس الآخرين، هذه مرحلة حتخلينا نحطهم دائما في بقعة الضوء، في دائرة التركيز. فنبدأ إنه إحنا نلاحظ تصرفاتهم. وإن أردت أن تنجح في أي مجال كان، ابحث عن شخص نجح فيما تريد، راقبه وتعلم منه كيف نجح وكيف وصل، لتستطيع محاكاة هذه التجربة وعلى آثارهم سير. 5، اطرح الأسئلة. إنما أوتيت العلم بلسان سؤول وقلب عقول. والقادة العظام يسألون أسئلة جيدة، أسئلة مستمرة، وحسن السؤال نصف الجواب. وأي مشكلة يتم صياغتها على هيئة سؤال صحيح، سؤال متعوب عليه، أعتبر أنه أنت وصلت لنصف الحل، إن عرفنا ما هو السؤال الصح الذي ينبغي أن نجيب عليه. يقول الكاتب فان جوتا، يعتقد، هو بحسب اعتقاده، يقول: يجب على الإنسان كل يوم على أقل تقدير أن يسمع أغنية صغيرة، ويقرأ قصيدة جيدة، ويرى صورة جميلة، وإذا أمكن يتكلم ببعض الكلمات العاقلة. فأضيف إلى هذا أنه يجب على الإنسان أيضا أن يطرح الأسئلة ليتعلم شيئا جديدا كل يوم. والشخص الذي يطرح الأسئلة المناسبة هو الذي يحظى بأفضل تعلم. التعلم يبدأ بالإنصات، ولكنه لا ينتهي عنده. فهم شخص ما بصورة صحيحة يتضمن التعلم منه، والتعلم من شخص ما بصورة صحيحة يتضمن تغيير النفس. التغيير هو دائما الهدف من التعلم، ولا يمكنك أن تحقق النمو بدون تغيير، بدون السماح لشيء في حياتك أنه يتغير ويتبدل. ولن تتغير حياتك إلا أنه شيء جديد بيدخل في حياتك، أو شيء جديد راح يخرج من حياتك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. لا نريد أن نكون كمثل الحمار يحمل أسفارا، لأنك إن كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. فكرة أنك أنت تتعلم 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 بس من غير ما أنك أنت تطبق، هذه مأساة كبيرة. فنقول دائما العلم الذي يتبعه العمل، أنه أنت بعد ما علمت أنك تعمل ما تعلمته. أغلب الناس عارفة إيش بتسوي، لكن ما بتسوي اللي هي عارفته. أغلب الناس تعلم. لو الآن سألتني أنت إيش بتسوي، لو أنا سألتك الآن ماذا تعمل، فأقدر أجيبك. لكن ليس الجميع يقومون بفعل ما يعلمونه. أنت في داخلك معلومات، مبادئ، قيم، أفكار، ولكن لا تعمل بمقتضاها في أغلب الأحيان. كثير مننا عارف أنه أشياء صحيحة لكن ما بينفذها. أشياء مثلا مفيدة للصحة لكن ما بيعملها، ويعرف أنه في أشياء مضرة بصحته لكن برضو لا زال بيعملها. فبنقول دائما اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. وإنه لما إحنا بنتعلم نعمل في داخل أنفسنا هذا القرار الأصيل، إنه أنا لازم أتغير. مش مجرد إنه أنا بأتعلم وأفضل زي ما أنا عليه، ورجعت ريما لعادتها القديمة، وتيتي تيتي زي ما رحتي زي ما جيتي. لا، أنا أبغى أتعلم عشان أقدر إنه أنا أتبدل وأتغير نحو الأفضل. لأنه حتفضل تجمع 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 وتكنز العلم، حيصير عندك احتباس حراري، حتنفجر. لازم تبدأ أنك أنت تخرج هذا العلم وتطبقه على هيئة أفعال وتصرفات مختلفة. فهذا الشيء اللي هو راح يكون نقطة التحول. التعلم عندما يتحول إلى تغيير إيجابي في حياتنا يعقب الفعل، يعقب العمل. وتعالي هنا،
أسئلة لمناقشة مبدأ التعلم، شيء يستحق التفكير، أشياء أباك تفكر فيها وبعناية، وحتفكر فيها بينك وبين نفسك، وأتمنى إنك أنت تناقشها مع أهلك، أحبابك، أصحابك، الناس اللي حواليك اللي بتتابع معهم الحلقات. حيكون هذه الأسئلة بالنسبة لك مادة مثرية للنقاش. فعشان نطبق مبدأ التعلم نحتاج إنه إحنا نفكر فيه ونسأل أنفسنا هذه الأسئلة. السؤال الأول: ما مدى انفتاحنا للتعلم من الآخرين؟ سؤالي هنا: هل الناس بطبيعتها عندها قابلية التعلم من الغير، التعلم من الآخرين؟ لما تشوف المجتمع اللي حواليك والناس اللي حواليك، هل عندهم قابلية انهم هم يتعلموا، ولا في نوع من المقاومة، التوجه الذهني اللي موجود عند اغلب الناس؟ فهل الناس بتلقي الاحكام بسرعة انه هذا نتعلم منه، هذا ما نتعلم منه، هذا لا يقول لي اي حاجة، ولا تنصحني، ومين انت عشان تنصحني؟ يعني في بعض الأوقات كمان ألاحظ إنه الناس انتقائية. فعلى سبيل المثال، إذا كان هذا ذو منصب أو جاه ممكن نسمع منه. فهل في عوامل بتلعب دور: المنصب، الجاه، الجنس، الدين، المظهر، الشكل، العمر، السن؟ هل في عوامل بتلعب دور إنه هذا نسمع منه وما نسمع منه ولا لا؟ لأنه يهمني هنا إنه إذا كان إحنا مقتنعين إنه كل إنسان عنده شيء ممكن يقدمه، فليش إحنا بنحط هذه العوائق الذهنية عشان إحنا نستفيد؟ هل الناس بتفكر بهذه العقلية؟ وإيش التحامل اللي ممكن يكون عندك على الآخرين اللي يعوقك إنك أنت تتعلم منهم؟ فمدى انفتاحنا أو انغلاقنا للتعلم من الآخرين. اثنين: ما فوائد نوعي التعلم؟ على مدار هذه الحلقة إذا كنت مركز معايا، فأنا أشرت وعرجت إلى نوعين من التعلم. النوع الأول اللي هو أنت بتكون منفتح في أي مكان وفي أي زمان للتعلم من أي شخص أي حاجة على طول الطريق، فأنا عايش بعقلية قابلية التعلم في أي مكان وأي زمان وعلى طول الطريق من أي أحد، فأي إنسان ممكن يعلمني حاجة. النوع الثاني اللي أشرت إليه التعلم الاستراتيجي، اللي هو بتركيز وبخطة وبتحضير مسبق، وانك انت تنتقي اشخاص معينين متميزين انك انت تتعلم منهم وتضع خطة للوصول اليهم. فهذا التعلم الاستراتيجي. فانا بسألك: ما فوائد نوعية التعلم؟ التعلم اللي بيكون منفتح على طول الطريق من اي احد، والتعلم الاستراتيجي اللي بخطة من اشخاص محددين كيف راح اوصل لهم. فانا بالنسبة لي لو نبغى نتناقش في ايش فائدة هذا النوع وايش فائدة هذا النوع، ومين النوع المفضل منهم، أي النوعين يروق لك أكثر من الآخر، أي النوعين أنت بيكون محبب لك أكثر وتحس أنه أسهل لك أكثر، ويا ترى إيش العوائق اللي ممكن تكون موجودة عندك مع هذا النوع أو هذا النوع؟ الأكبر التحديات اللي بتعوقك سواء مع التعلم المنفتح على طول الطريق أو التعلم الاستراتيجي من أشخاص معينين، إيش في عقبات، إيش في تحديات ممكن تمنعك انك انت تمارس هذا النوع من التعلم سواء هذا او هذا؟ ثلاثة: ما فلسفتك التعليمية؟ ايش هي الفلسفة الشخصية عندك فيما يتعلق بقابلية التعلم، قابلية النمو المستمر، التحسن المستمر اللانهائي؟ يا ترى هل فكرت في الموضوع باستفاضة من قبل؟ هل حطيت بالنسبة لك كده تصورات عن كيف راح استمر في التحسين والتطوير؟ انا ايش وضعي؟ ايش اللي حيطورني؟ ايش اللي حيخليني انمو اكثر؟ ايش اللي حيخليني اتعلم اكثر؟ هل اعطيت التساؤلات هذه وقت انك انت تجاوب عليها، واعطيتها استفاضة من التفكير، اعطيتها حيز من التفكير عشان تطلع بفلسفتك التعليمية؟ ممكن تستفيد من الافكار اللي انا ذكرتها في الحلقة، وممكن تطلع بافكارك الجديدة، وهذا هو موضوع نقاشنا. فاذا عندك افكار، عندك فلسفات جديدة حابين نتعلم منها، كل واحد ممكن يكون عنده فلسفة ويفيد بها الآخرين، يساعد الآخرين كمان أنهم هم يتعلموا مثله. أربعة: ما دور أساتذتك؟ ارجع بالذاكرة للوراء لسنين الطفولة، لسنين الدراسة، ويا ترى هل المعلمين لعبوا دور في نموك الشخصي؟ أنا ما بتكلم هنا على التعليم الأكاديمي والتعليم الدراسي والفيزياء والكيمياء والأحياء والرياضيات اللي علموك هي، أنا بتكلم تطوير شخصيتك، تطوير تفكيرك، تطوير مهاراتك، نمو عقليتك. هل تتذكر من المعلمين اللي ساهموا لعبوا دور في هذه القضية وهذه المسألة؟ مش التعليم الدراسي فقط والأكاديمي. ممكن تكون بحثت عن مدربين شخصيين
موجهين منتورز. فما ادري هل كان عندك سابق تجارب انه يكون عندك مدرب شخصي، كوتش او منتور او موجه لك وتشتغل معاه على تطوير ذاتك، او ممكن تكون دورت على خبراء متخصصين في المجال اللي انت فيه وفكرت كيف تحتك معاهم اكثر، كيف تلصق لهم لصقه بس تعليميه وفيها استفاده متبادله. فممكن يكون هذا النمط اللي انت يعني مشيت فيه، وانك انت تروح تشوف الخبراء المتميزين الناجحين في مجالك، وانه تحتك معاهم وتتعلم منهم. فما اعرف ايش اللي انت سويته في السابق او اللي ممكن حتسويه باذن الله في المستقبل لتطوير ذاتك من خلال وجود اساتذه او خبراء تقدر تتعلم منهم وتستفيد منهم. 5، ما وضعك مع الاسئله فيما يخص طرح الاسئله الذكيه. هل لما بتلتقي مع ناس جدد بتطرح اسئله تفتح حوارات ونقاشات بناءه مفيده؟ يعني هل تقدر تفتح حوار بانك ترمي سؤال سؤالين، السؤال او السؤالين هذه حتفتح المجال للنقاش اللي ممكن يؤدي انك انت تتعلم وتستفيد حاجه جديده؟ ولا في بعض الناس تلاقيه لما يلتقي مع احد تلاقيه صامت، او ماسك الموبايل تبعه الجوال تبعه وقاعد مركز مع الجوال، او يسال اسئله ما لها طعم ولا لون ولا رائحه ولا تفيدك في اي شيء؟ كيف الجو عندكم؟ عارف يحسسك كده انه حنقلب الحوار نشره الاحوال الجويه، خاصة لو كان أحد مثلا من بلد وجاي من بلد. مثلا دائما لما تسافر لأي بلد جديدة وتخرج من المطار وتركب السيارة مثلا وتركب التاكسي، دائما السؤال أنت جاي من فين؟ كيف الجو عندكم؟ حر ولا برد؟ وبتمطر ولا ما بتمطر؟ ف يعني أنا ماني يعني شغال في الأرصاد الجوية. ففي البعض يسأل أسئلة صراحة كده اللي هي الأسئلة الآمنة، الأسئلة اللي روتينية. تلاقي البعض حتى لما يتصل على احد مثلا الديباج اللي دائما في البدايه، كيف حالك؟ ايش اخبارك؟ كيف الوالد والوالده واللي يعزون عليك؟ طيبين ان شاء الله؟ الحمد لله بصحتك؟ عارف زي الاسطوانه اللي بتتكرر كده. حتى في البعض يطول فيها جدا لدرجه انا مخلي الموبايل على السبيكر واعطي ابو دقيقتين كده، اعطي له المجال لما يخش في الموضوع. فانت لما يعني انا قصدي والله العظيم انه خلينا في احتكاكاتنا نطلع بفايده، يعني حوار له لون له طعم له رائحه، شيء يكون بناء. فالكلام اللي هو زي الكليشه كده المكرر الروتيني اللي مجرد بس انا بتكلم كده، لا. فهل انت بتحضر نوع من الاسئله بتفتح مجال تتعلم حاجه تفيدك في لقائك مع الناس العاديين؟ وهل لو حتلتقي مع متميزين، خبراء، علماء، ناس على قدر، ناس أهل اختصاص في مجالك، بتعمل تحضير مسبق ولا بتروح كده وعلى حسب الريح ما يودي الريح ما يودي؟ ترى هذه مشكلة إذا كنت بتعمل كده. فإيش تقدر تعمل استعدادات لمقابلة المعلمين اللي ممكن يكونوا ناصحين؟ و يعني هل هذه الأسئلة اللي أنت بتجهزها بتحاول قدر المستطاع إنه لما تطرحها في وقت مركز قصير تراعي فيه وقت هذا الخبير، بحيث انه لو ما كان عندك المجال والوقت انك انت تطول في الحوار، ايش اهم الاسئله اللي ممكن تطرحها عليه؟ ركز على 3-4 اسئله، حتى 4 ممكن تكون كثير على فكره، ممكن يكون سؤال سؤالين ولكن مهمين تستغل فيها الوقت، بحيث انه انت جلستك مع هذا الخبير، مع هذا العالم، مع هذا الشخص المتمكن، تطلع منها بفائده وتطلع منها بدرس. وكانت هذه أسئلة مناقشة مبدأ التعلم، والذي ينص على أن كل شخص يمكنه أن يعلمنا شيئا جديدا، فكن منفتحا دائما للتعلم من الآخرين. فسؤال التعلم هذا مرتبط باستعدادنا للارتباط مع الآخرين والتركيز عليهم وبناء علاقات معهم. حلقتنا القادمة حنتكلم فيها عن مبدأ الكاريزما. إيش هو مبدأ الكاريزما؟ إيش علاقته بالارتباط مع الآخرين؟ هذا اللي حنعرفه بإذن الله في الحلقة الجاية. جميع الدورات التدريبية المجانية، جميع اللقاءات التفاعلية، جميع العروض الحصرية اللي على الأكاديمية، جميع المناشط اللي بنقدمها موجودة من خلال الويب سايت اللي ممكن يكون ظاهر أمامكم على الشاشة، وحتلاقوه موجود في الديسكريبشن، وموجود كمان في الكومنتس training.rashad.com.sa. المبادرات اللي موجودة على مدار هذا الشهر حتلاقوها كلها موجودة، وحتعرفوا إيش الخطة. أتمنى إن شاء الله نشوفكم في الدورات التدريبية المجانية أو اللقاءات التفاعلية، بحيث إنه إحنا نناقش هذه الحلقات. في اللقاءات التفاعلية ونادي رشاد الفكري
حنعطي الفرصة للجميع من المشاركين انهم يناقشوا معايا صوت وصورة وبالكاميرا عن طريق تطبيق الزوم، بحيث انه الاسئلة الخمسة اللي طرحناها في هذه الحلقة، وكمان الاسئلة يعني احنا في كل لقاء بنناقش حلقتين، فلكل حلقة مبدأ بخمسة اسئلة، فحيكون عندنا 10 اسئلة حنناقشها على مدار لقائنا في نادي رشاد الفكري. اتمنى ان اشوفك وتشرفنا ان شاء الله، وحتى القاكم باذن الله في حلقة اخرى في لقاء اخر. لكم مني اطيب التحيات، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. فمان الله. سلام.